هذا ممكن هذه هذه وهذه هذه شوفوا les verrines، شوفوا les verrines شحال شابين. Voilà, c'est 11000 la pièce. Plein de couleurs, plein de motifs. كاين en rose. هذيك les prix تاعهم. Alors il y a plein de couleurs les filles، شوفوا les couleurs اللي كاينين. Voilà هاولي كيتفرج كيفاش عامل. Voilà. Alors ça c'est un torchon, هادو les torchons. كاين promotion. Alors البنات لم يجهزوا روحوا الكارفور. اشرو بروفوست. Pharmacie. Bon هذا le pack يدير 120 وهذا شنو؟ هذا صغيور يدير 90900 يعني 100 دينار. اللي حبوا يديروا تاع ال réveillon des cadeaux ولا je sais pas. Familia. C'est des maquillage. Alors هادو c'est des masques تاع ابو سعد. شوفوا كاين تاع القارص، تاع الكركم، تاع الزروديه، كاين même تاع ماء ورد يديروا 55000. لكن جربتوهم البنات خلونا. Alors البنات اللي عندهم une peau sèche كاين هاد l'huile bon مكتوب l'huile extraordinaire، c'est une huile sèche يعني ماشي تاع اللي تقعد تبرق ولا مليحة، ديروها comme primer يعني قبل ما ديروا maquillage et tout. ها مكتوب هنا كلش nourrit, illumine et resserre les pores، يعني حتى اللي عندهم مسامات تعاود تغلقوا لهم، توالم البشرة العادية الى المختلطة. Voilà. Et voilà les serviettes les filles، شوفوا سرابت هنا، تشرو كيما تحبوا، la qualité بزاف شابه و les prix abordables. باكستين يحبوا يشلوا روحهم معن. Alors هادو c'est des boîtes de rangement. شوفوا هادو par exemple تاع سباغيتي جايين طوال، كاين اللي صغار عليهم ديروا فيهم حميصه العدس. الحاجة المليحه فيهم que transparent، يعني ما تكسروش راسكم، تبان لكم بلا ما تخربوا. بيمكي ما خرجتيش ما. هذا 6 normal. هذا صورت patinage. Bon كاين هنا un coin تاع patinage mais واقيلا راهم حبسو. هاي ليك مقبل برك كانوا يلعبوا. Bon si vous êtes intéressés جيبوا دراري et tout parce que قريب les vacances. Voilà et voilà هامليك les horaires، الاوقات، وهاوليك les prix لتحت تانيت. عندكم 50,000 اللي يلبسوا 25 حتى ل 35، يعني على حسب شحال تلبسوا تخلصوا. وعندكم moins 30% كي يكونوا اكثر من 4، يعني pack familial كيما نقولوا. واللي يقراو les étudiants et tout عندهم 50,000 يخلصوا، و bien sûr لازم يبريزونتيو la carte تاعهم تاع université ولا. Voilà et voilà voilà هاكو جيتو حوستو معايا شوية تحويسه خفيفة خفيفة ظريفة. هذا c'est un truc normalement تاع سوريا، جايبين tout ce qui est artisanal et tout، يعني كراسة هذوك تاع الراس، les cadres منقوشين بزاف عفايس، كاين رنجيلات، الكراسة تاع l'osier. المهم si vous êtes intéressés.